ويوحي الله لذلك الحوت يقول له: يا حوت، إن يونس ليس رزقا لك بل هو ضيف عندك، فيبلعه من غير أن يكسر له عظم أو يجرح له لحم أو يقطع له شعره، ويدخل يونس إلى بطن الحوت كما يدخل أحدكم إلى غرفته، وينتفخ بطن الحوت ليوسع المجال ليونس. وهناك، وما أدراك ما هناك في تلك الظلمات، ظلمة بطن الحوت، ظلمة البحر، ظلمة الليل، نادى يونس ربه. نادى في الظلمات الثلاث: ظلمة بطن الحوت، ظلمة البحر، ظلمة الليل، نادى بكلمة التوحيد. أول ما دخل في بطن الحوت أسمعه الله تسبيحات الحوت، فهذا القرش يسبح، وهذا حوت الهامور يسبح، وهذا حوت ثالث يسبح، وذا حوت آخر أكبر يسبح، وإذا به يسمع الكون من حوله يسبح بالله، يسبح باسم الله. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن من شيء إلا يسبح بحمده. سمع التسبيح فعلم أنه استعجل وهاجر قبل أن يؤذن له، وعلم أن أصحاب السفينة إنما رموه من السفينة لأنه ظالم لنفسه. وما الظلم الذي فعله يونس إلا أنه استعجل قبل أن يؤذن له لطاعة من طاعات الله. هل الهجرة معصية؟ ما من نبي بعثه الله إلا وهاجر. طيب يونس هاجر قبل أن يؤذن له. وذا النون، والنون هو الحوت، إذ ذهب مغاضبا غضب على قومه لأنهم لم يستجيبوا لله، فذهب عنهم مهاجرا غاضبا لله، إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، أن لن نضيق عليه، لأن الأصل في الهجرة هي ذهاب من الضيق إلى السعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله يجد في الأرض إيش؟ مراغما كثيرا وسعة. لكن يونس هل وجد مراغما كثيرا وسعة، أو أنه خرج من مدينة فسيحة وسعة في البر فأصبح في بطن حوت ضيق؟ ظن أن لن نقدر عليه، يعني أن لن نضيق عليه، وفعلا